السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين قناة سكنياني، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. هاد المرة جبنا لكم عرض خاص، magasin فيه la cave من تحت، magasin الفوقانية اللي المساحة ديالها 17 متر مع إمكانية باش دير السدة، وفيها درجات كيهبطو لواحد la cave اللي هي كبيرة فيها شي 64 متر تقريبا. محل تجاري رائع، جا في موقع جد ممتاز، الشارع ديال 20، وجا في الشارع باللغة ديال التجارة، شارع دواز، يعني تلاقى دير فيه أي تجارة كما كانت. وهاد la cave هذا يمكن لك تستغلو، إما دير فيه سكنة يا إما دير فيه stock ديال السلعة. هادي من جهة. بالنسبة للمساحة ديال هاد la cave تقريبا كما قلت لكم شي 64 متر تقريبا. بالنسبة للثمن ديال هاد المحل التجاري ensemble فوق وتحت 34 مليون، قابلة للتفاوض. اللي مهتم يتصل بنا على الرقم، ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.